السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إذا دائما الطلبة في هذا الفيديو الجديد غادي نحاولوا نتعرفوا على الديفيرونسيال دون فونكسيون ا بليزيور فاريابل. غادي نتعرفوا أيضا في هذا الفيديو على الديفيرونسيال بارسيال، وغادي نتعرفوا أيضا على الديفيرونسيال توتال. فقط كمثال أنا غادي ناخذ واحد لا فونكسيون، مثلا غادي ناخذ واحد لا فونكسيون اف اللي عندها علاقة بدو فاريابل. هذا غير مثال فقط. بطبيعة الحال ممكن ناخذ فونكسيون ا 3 فاريابل ولا 4 فاريابل ولا 5 فاريابل الى اخره. انا خديت واحد لا فونكسيون اللي ديبون بجوج ديال لي فاريابل اللي سميتهم اكس و ايكغيك. صافي. مثلا نديرو كيما الفيديو ديال لي ديريفي بارسيال، نقولوا هاد لا فونكسيون هي كيما درناها 2 اكس كاري مثلا بلس 2 اكس ايكغيك بلس 2. ناخذ نفس لا فونكسيون مزيان. دابا انا بغيت نعرف شنو هو الديفيرونسيال ديال هاد لا فونكسيون. اول حاجه حنا قلنا في الفيديو ديال الديفيرونسيال، قلنا الحاله ديال الا كانت عندك فونكسيون كي ديبون دون سول فاريابل اكس. شنو كنا كنديرو؟ قلنا باللي الديفيرونسيال ديال لا فونكسيون هو نفسه دلتا اف. شكون هو دلتا اف؟ اللي كيتسمى لا كرواسمون، ولا كيتسمى لا فارياسيون دو لا فونكسيون اف. ولكن كاين واحد الشرط، يعني هاد الجوج فوقاش كيكونوا متساويين؟ الا كان دي دو اكس اونفير 0، اكس هو المتغير، يعني pour un changement infinitésimal de la variable x. اذا كان واحد التغير بسيط جدا يعني يؤول الى صفر ديال الفاريابل x. مزيان. دابا انا عندي هذه فونكسيون بغيت نحسب الديفيرونسيال ديالها. بما ان هاد لا فونكسيون عندها علاقه بجوج ديال لي فاريابل، غادي نهضروا على الديفيرونسيال بارسيال ومن بعد غنهضروا على الديفيرونسيال توتال. شنو هو الديفيرونسيال بارسيال؟ غادي ناخذ حنا بطبيعه الحال غادي ناخذ دو بوان اللي كيكونوا متقاربين. كتاخذ واحد النقطه ام وكتاخذ واحد النقطه ام بريم ولكن متقاربين بزاف. غير هو مثلا الا كان الاوفسول ديال ام مثلا هو اكس والاورتوب ديالها هو ايكغيك، فالنقطه ام بريم غادي ناخذ عندها يعني نفس الاورتوب عندنا ايكغيك بحال بحال، ولكن الاوفسول ديالها مثلا هو اكس بلس واحد دي دو اكس. يعني خديت النقطتين ام و ام بريم اللي هما تري بروش متقاربين بزاف، عندهم نفس الاورتوب ولكن مختلفين في اكس. هذه عندها اكس وهذه عندها اكس باش دير اكس. اذا دابا غادي نحاولوا نتعرفوا على الديريفي او الديفيرونسيال بارسيال. بطبيعه الحال لا فونكسيون اف راه كاينه في هذه النقطه ام. عندك مثلا اف النقطه ام، اف النقطه ام راه كتساوي شي حاجه، وكاينه اف في النقطه ام. دابا غير قلنا هاد النقطة ام والنقطة ام بريم مختلفين في الاوفسول. هنا عندك اكس وهنا اكس باش دير اكس، وعندهم نفس ايكغيك، يعني بحال شنو درنا فيكسينا ايكغيك وشونجينا اكس. دابا بوغ ان شونجمون، يعني الا كان عندنا بطبيعة الحال هاد النقطة ام و ام بريم قلنا جد متقاربين، غير انا بحال اللي درت المزوج. دونك بوغ ان شونجمون ان شونجمون ان شونجمون انفينيتيزيمال، يعني واحد التغير جد بسيط صغير بزاف، infinitésimale de la variable x, de x. يعني ملي كنقول changement infinitésimal ça veut dire d de x tend vers 0. صافي. اذا بالنسبه لهاد لا شونجمون هذا انا بغيت شنو نعرف. بطبيعه الحال من نقطه ام للنقطه ام بريم لا فونكسيون اف تبدلات. مثلا اذا كانت اف النقطه ام بريم هي 4، مثلا تقدر تكون اف النقطه ام بريم هي 4 فاصلة شي حاجه. صافي. دونك كاين واحد التغير مزيان. اذا حنا بغينا نعرفوا ديفيرونسيال بارسيال. شنو هو الديفيرونسيال؟ يعني الديفيرونسيال ديال لا فونكسيون اف بارابور ا اكس. انا غير كتبتها هكا. هادي شنو المقصود بها؟ الديفيرونسيال ديال اف بارابور ا اكس. شنو المعنى ديالها؟ يعني هو تغير، لحقاش قلنا الديفيرونسيال هو لا كرواسمون. حنا قلنا في الفيديو اللي داز قلنا بان الديفيرونسيال هو لا كرواسمون، ولكن بوغ ان شونجمون انفينيتيزيمال ديال الفاريابل. الوغ الديفيرونسيال ديال لا فونكسيون اف بارابور ا اكس شنو المعنى ديالها؟ يعني الديفيرونسيال يعني خديت نقطتين متقاربتين ياك، غير شنو عندهم مختلفين في الاوفسول ولكن عندهم نفس الاورتو. ملي كنقول بارابور ا اكس يعني ايكغيك كان فيكسي. ملي غادي نكتب هنا ايكغيك بارابور ا ايكغيك يعني اكس غتفيكسي. يعني انا خديت نقطتين متقاربين مختلفين في الاوفسول، هذه عندها اكس وهذه اكس باش دير اكس يعني متقاربين، وهنا عندك ايكغيك نفس النتيجه. اذا شنو كيساوي هذا الديفيرونسيال؟ هذا كيتسمى ديفيرونسيال بارسيال. كما العاده كيتساوي
دي رون دو اف سور دي رون دو اكس، يعني الاشتقاق ديال اف بارابور اكس فوا دي دو اكس. اذا هاد لا كونتيتي هادي، يعني هاد المقدار هذا شنو كيتسمى؟ هو الديفيرونسيال ديال لا فونكسيون اف بارابور اكس. وشنو المعنى ديال الديفيرونسيال؟ قلنا في الفيزيك هو لا فارياسيون ديال لا فونكسيون اف، هو التغير ديال لا فونكسيون اف pour un changement infinitésimal de la variable x. بطبيعه الحال ملي قلنا هنايا، ملي هضرنا على الديريفي باسي، بطبيعه الحال y فيكسين، يعني شنو المعنى ديالها؟ كناخذوا جوج نقيطات متقاربين عندهم نفس y، والافصول ديالهم متقاربين. بحال دابا الا كان النقطه الاولى الافصول ديالها هو جوج هذه، فالنقطه الثانيه الافصول ديالها هو 2.0001. ولكن هاد النقطه ام و ام بريم عندهم نفس الاورتوب. دونك هذا كيتسمى ديفيرونسيال بارسيال. دابا غادي نمشيو للمثال الثاني. دابا غادي ناخذ نقطتين، دائما غناخذ نقطه ام عندها اكس ايكغيك في لي كوردوني ديالها مثلا، وغادي ناخذ نقطه ام بريم مادام عندهم نفس الافصول، يعني هذه عندها اكس وهذه اكس. فاش مختلفين غير في ايكغيك. هنا عندك ايكغيك بلس دي دو ايكغيك. بطبيعه الحال عندك لا فونكسيون اف في النقطه ام كتساوي شي حاجه، ولا فونكسيون اف في النقطه ام بريم كتساوي شي حاجه. اذا انا شنو دابا غادي نهضر بوغ هاد النقطتين جد متقاربتين. اذا غادي نحسب الديفيرونسيال ديال لا فونكسيون اف بارابور ا ايكغيك. الديفيرونسيال ديال اف بارابور ا ايكغيك هو دي رون دو اف سور دي رون ايكغيك. هذا كيتسمى ديريفي بارسيال دي دو ايكغيك. اذا شنو الفرق بيناتهم؟ هذا باش نتفاهم، هذا وهذا كيتسماو لي ديفيرونسيال بارسيال، ماشي توتال، بارسيال، مزيان. شنو كيعني دي رون دو اف اكس وهنا دي رون اف ايكغيك؟ شنو هو الديفيرونسيال ديال اف بارابور اكس وشنو هو الديفيرونسيال ديال اف بارابور اكس؟ ملي كنقول لك انا الديفيرونسيال ديال اف بارابور اكس سافو دي خديت نقطتين متقاربين بزاف متقاربين بزاف. شنو الفرق ما بين هاد النقطتين؟ هاد النقطتين عندهم نفس ايكغيك ومختلفين في اكس. اذا شنو هو بطبيعه الحال من النقطه الاولى للنقطه الثانيه ماذا وقع على لا فونكسيون اف؟ هاد لا فونكسيون اف تشونجات. انا بغيت نعرف بشحال تشونجات. مثلا الا كانت اف دو اف 4 غير مثال، وهذه 5 بشحال تشونجات بواحد. شنو كدير 5 ناقص 4 هي واحد، يعني الشونجمون ديالها هو واحد صافي. اذا انا بغيت نعرف من هنا لهنا لا فونكسيون اف بشحال تشونجات. اذا بشحال تشونجات هو كيتسمى الديفيرونسيال ديال اف بارابور اكس. شنو كيساوي؟ هو الديريفي بارسيال، يعني ديرون اف سور ديرون اكس فوا دي دو اكس. الحاله الثانيه هي الا خديت نقطتين متقاربين مختلفين في ايكغيك، هذه ايكغيك وهذه ايكغيك بلس دي ايكغيك وعندهم نفس اكس. اذا شنو غادي ندير؟ شنو هو الديفيرونسيال ديال لا فونكسيون اف بارابور ايكغيك؟ يعني بشحال تغيرات لا فونكسيون اف بارابور ايكغيك. شنو كنقول بارابور ايكغيك؟ يعني كتاخذ نقطتين متقاربين عندهم نفس اكس ومختلفين في ايكغيك. اذا شنو كيساوي؟ هو ديرون دو اف سور ديرون ايكغيك ديد ايكغيك. بطبيعه الحال هذا هو الديريفي بارسيال. اذا هذا هو الديفيرونسيال صافي. دونك هادشي اللي كاين وهادشي كيتحسب. بطبيعه الحال هذا كيتحسب وهذا كيتحسب. دابا الا بغينا نحسبوا الديفيرونسيال توتال. شنو هو الديفيرونسيال توتال؟ يعني مثلا غادي ناخذ نقطات متقاربين بزاف. النقطه الاولى عندها اكس ايكغيك، والنقطه الثانيه ام بريم عندها في الافصول اكس بلس دي دو اكس، وعندها في الاورتوب ايكغيك بلس دي دو. هاد المره النقطتين ما عندهمش نفس الافصول وما عندهمش نفس الاورتوب. شنو بغيت نعرف؟ انا عندي اف في النقطه ام وعندي اف في النقطه ام بريم. بغيت نعرف لا فونكسيون اف بشحال تشونجات من ام لام بريم. اذا بشحال تشونجات اف من ام ام بريم هو كيتسمى الديفيرونسيال توتال، كنسميوه دي دو اف. اذا شنو هو الديفيرونسيال توتال ديال اف؟ هو الديفيرونسيال ديال اف بارابور اكس بلس الديفيرونسيال ديال اف بارابور ايكغيك. يعني دي دو اف ديفيرونسيال ديال هذا الديفيرونسيال توتال. هادو كيتسموا ديفيرونسيال بارسيال وهذا الديفيرونسيال توتال. شنو هو الديرون دو اف بارابور اكس؟ هو قلنا الديرون دو اف سور ديرون اكس دي دو اكس بلس ديرون دو اف سور ديرون ايكغيك دي دو ايكغيك. بطبيعه الحال هذا يمكننا نحسبوه. الا بغينا نحسبوه الاشتقاق ديال اف بارابور اكس، يعني اكس هو الفاريابل و ايكغيك هو الكونستانت.
اكس راه فاريابل. شنو هو الشقاق ديال اكس كاري؟ هو جوج اكس زائد جوج اكس ايكغيك. جوج غادي تبقى ثابته حتى ايكغيك ثابته، يعني غادي تبقى جوج ايكغيك، والشقاق ديال اكس هو واحد والشقاق ديال جوج زيرو. دونك غتعطينا هادشي بين قوسين دي دو اكس زائد ديرون دو اف سور ديرون ايكغيك، الشقاق ديال اف بارابور ايكغيك، يعني ايكغيك متغير و اكس ثابت. بما ان اكس ثابته دونك الشقاق اكس كاري زيرو، الشقاق ديال جوج زيرو. عندنا إيكغيك هو المتغير، الشقاق إيكغيك واحد وجوج إكس كتبقى، دونك كتبقى جوج إكس دي دو. وهذا هو الديفيرونسيال ديال اف. وشنو هو الديفيرونسيال؟ قلنا راه هو لاكخواسمون. الديفيرونسيال هو لاكخواسمون، غير خص يكون بوغ ان شونجمون انفينيتيزيمال ديال الفاريابل. هادشي اللي بغينا نقول. اذا الديفيرونسيال ديال لا فونكسيون اف هذا كيتسمى ديفيرونسيال توتال، وهادو كيتسماو ديفيرونسيال با بارسيال. مثلا تخيل عندك واحد لا فونكسيون فقط، مثلا عندها علاقه بثلاثه ديال لي فاريابل. مثلا عندك واحد لا فونكسيون اف، مثلا عندها علاقه بالفاريابل الاول سميتو ار، الفاريابل الثاني تيتا، والفاريابل زد، بحال اللي خدمت لي كوردوني سيلندريك. وجاو قالوا لي حسب لي الديفيرونسيال توتال. شنو هو الديفيرونسيال توتال؟ الديفيرونسيال توتال هو الديفيرونسيال ديال اف بارابور ار زائد الديفيرونسيال ديال اف بارابور تيتا زائد الديفيرونسيال ديال اف بارابور زد. نكتبها بحال هكا، غير نكتبها ديرون دو اف بارابور ار بلس ديرون دو اف بارابور تيتا بلس الديفيرونسيال ديال اف بارابور زد. هادو شنو كيتسماو؟ ديفيرونسيال بارسيال. غير انا كتبتهم هكا صافي. دونك شنو كتساوي الديفيرونسيال؟ اشنو هو الديفيرونسيال ديال اف بارابور ار؟ شنو قلنا كيساوي؟ هو ديرون دو اف سور ديرون ار دو ار زائد الديفيرونسيال ديال اف بارابور ا تيتا. شنو هو هو الديرون دو اف سور ديرون تيتا دي تيتا بلس الديفيرونسيال ديال اف بارابور زد اللي هو الديرون دو اف سور ديرون زد دي دو زد. ايوا صافي. يعني وشنو هو الديفيرونسيال ديال اف؟ قلنا الديفيرونسيال في الفيزيك هو لا فارياسيون ديال لا فونكسيون. خصك تفهم هادي. الديفيرونسيال ديال لا فونكسيون راه هو لا فارياسيون ديال لا فونكسيون، ولكن بوغ ان شونجمون انفينيتيزيمال ديال الفاريابل، اما فاريابل ولا جوج ديال لي فاريابل. بحال دابا هذا المثال هذا عندنا ثلاثه ديال لي فاريابل. يعني شنو المعنى؟ كتاخذ نقطتين متقاربتين، هاد النقطه الاولى والنقطه الثانيه تقريبا راه عندهم نفس لي كوردوني. الا كانت النقطه الاولى ام عندها ار تيتا زد، غير مثال. النقطه الثانيه ام بريم غادي تكون واحد ار بلس دي ار تيتا بلس دي تيتا وزد فاصله بلس دي زد. دونك هاد النقطه ام والنقطه ام بريم فهما هاد النقطتين راهم جد متقاربتين. وانت كتحسب الديفيرونسيال ديال اف. دونك الديفيرونسيال ديال اف كما قلنا راه هو لاكرواسمون ولا لا فارياسيون دو لا فونكسيون اف بوغ ان شونجمون انفينيتيزيمال دو لا فاريابل. اذا هذه هي الطريقه. منين يكون عندك واحد لا فونكسيون اللي عندها بليزيور فاريابل، شنو كنهضروا على لي ديفيرونسيال بارسيال هما هادو، هذا وهذا وهذا. وكنهضروا على الديفيرونسيال توتال اللي كيساوي المجموع ديال لي ديفيرونسيال بارسيال. اذا نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا لا فيديو ديال الديفيرونسيال. ان شاء الله في الفيديو الجاي غنهضروا على الديفيرونسيال ولكن ديال الفيكتور. صافي، الديفيرونسيال ديال الفيكتور ان شاء الله. اذا شكرا لكم على المتابعه ونتلاقاو في لا فيديو.